إن السيجارة فيها مضار كثيرة، فيه إسراف للمال وإتلاف للثروة وإتلاف للضيعة وإتلاف لما اكتسبه الإنسان بجهده الجهيد. فيا أيها المستمعون ويا أيها الحاضرون ويا من يؤمن بالله ويا من يؤمن بتعاليم رسول الله، لا بد لنا أن نجتنب هذه السيئة، أن نجتنب هذه القبيحة، أن نجتنب هذه الجريمة العظيمة. إننا نعلم بأننا آمنا، إن عيوننا أمانة عندنا، وإن ألبابنا أمانة عندنا، وإن أذهاننا أمانة عندنا، وإن قلوبنا أمانة عندنا. وكل ما يخل بهذه الأمانات وكل ما يعود على هذه الأمانات بضر أو نقص أو فساد عد من الخيانة التي كانت جريمة بغيضة وحوبا كبيرا.